مساء الخير. أنا توتا من توتا غير. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم بنتكلم بصفة عامة عن برنامج تصميم سو آرت، وعن التصاميم بعد ما نحاول ننفذها على القماش بنكتشف إنه في اختلاف أو غير النتيجة اللي كانت مرجوة والمتوقعة. مع إنه التصميم بيكون جيد في الجهاز أثناء التصميم، لكن في القماش بيكون مختلف أو غير واضح. في أسباب كثيرة ممكن بتؤدي النتيجة دي، فنحاول نفصلها جزء جزء. اليوم بنتكلم عنها بصفة عامة، وإن شاء الله في فيديوهات مختلفة بنحاول نشرح كل سبب. نحتاج يكون عندنا معلومات حتى لو بسيطة عن صيغ الصور، حتى يكون عملنا أكثر دقة، ونقدر ندمج الصور ونغير في ألوانها بسهولة. في البداية بنتكلم عن أنواع الصيغ. بنحاول على قدر الإمكان يكون إنه شرحنا مبسط، ما بنحتاج لمعلومات متخصصة، لأنه كل الهدف إنه نعرف نفرق بين أنواع الصيغ حتى نقدر نستخدمها ونختار الصيغ ذات الجودة العالية. إذا عندكم رغبة تعرفوا معلومات أكثر عن صيغ الصور، بحاول أضع المعلومات في المدونة، وبتكون موجودة إن شاء الله. رابط المدونة بيكون موجود في الوصف تحت في الفيديو. لما نسمع PNG GIF TIFF بنحس إنها أشياء معقدة وما بنفهم المقصود منها. بكل بساطة الأحرف اللي بنسمعها دي هي عبارة عن اختصار لاسم الشركة الصانعة أو المطورة للصيغة. طبعا كل التفاصيل دي غير مهمة لنا إلا إذا كنا بنحاول من البداية نصمم الصورة اللي بنستخدمها في التطريز. المهم إن نعرف الأساس، وهو إن كل مصمم بعد ما ينتهي من تصميمه بيحتاج يحفظه في ملف، سواء كان بيستخدم برنامج مجاني أو برنامج مدفوع، ويحتاج إنه يحتفظ التصميم ده في ملف معين بصيغة من الصيغ الموجودة ذكرناها دي. نحتاج نعرف أنواع الصور. الصور بتنقسم إلى قسمين: صور راستر وصور فلتر. الصور الراستر هي مجموعة من صور نقطية بتتكون من نقط أو بكسل. البكسل ده عبارة عن مربعات صغيرة جدا تتجمع مع بعض تعمل الصورة. أما الصور الفلتر هي مكونة من معادلات رياضية. ده الاختلاف بين المجموعتين. الصورة الراستر بتكون دقيقة في حجمها الطبيعي، في حجم الموجود فيه. أما إذا حاولنا كبرناها أو صغرناها ورجعنا كبرناها مرة تانية بتفقد دقتها. بنلاحظ إنه الأطراف كلها حواف الصورة بتكون عبارة عن مربعات صغيرة ظاهرة وغير متناسقة. أما الصورة الفاكتور فبتحافظ على دقتها في كل الأوقات، سواء كبرناها أو صغرناها بتكون محافظة على الدقة بتاعتها، ودي مفيدة جدا بإن نعمل منها التصميم، مع ملاحظة إنه إحنا إذا حفظنا الصورة في البرنامج فنضطر بنحفظها بصيغة معينة. مثلا إذا حفظناها بصورة PNG وقتها بتكون محافظة على دقتها اللي موجودة فيها، لكن لو حاولنا كبرناها مرة تانية بتفقد دقة، لأنه صيغة PNG صيغة راستر، فلازم ننتبه للأشياء دي كلها. في ملاحظة تانية لازم ننتبه ليها، إنه أي صورة فاكتور نقدر نحولها إلى راستر، لكن ما بنقدر نحول صورة راستر إلى فاكتور. فالأشياء دي بيحتاج المصممين أكتر اللي بيصمموا صورهم بنفسهم، أما إحنا على الأقل بس نعرف معلومات عامة عنها حتى ننتبه في اختيار الصورة المناسبة لعمل تصميم التطريز. الحالة الوحيدة اللي ممكن نغير الصورة من حالة إن راستر إلى فاكتور إنه ندخل البرنامج تصميم ثاني زي الإلستريتور، ونعمل لها تريس الصورة ونحولها إلى صورة فاكتور. طبعا دي كلها شغل مصممين، بس احتمال في المستقبل إذا عايزين
نصمم صورنا بنفسنا، نحاول نعرف معلومات عن الموضوع. بنحاول إن شاء الله في الفيديوهات الجاية نختار صور بصيغ معينة نشتغل عليها حتى نعرف نفرق بين طريقة العمل على الألوان فيها. فمثلا الشغل على الصور العادية PNG بيختلف عن الصور الفاكتور الجاهزة، بيختلف عن الشغل في الصورة اللي بيكون فيها تدرج ألوان. طبعا صور تدرج الألوان هي أكثر صورة صعوبة، بيكون فيها عدد كبير جدا من الألوان وصعب، ممكن نشتغل عليها لكن تاخذ وقت كبير في الشغل. نحتاج نغير إن أول شيء نحاول نعمل حواف للصورة حتى الألوان تكون واضحة. فإن شاء الله في المرات الجاية كل مرة بناخد صورة نوع ونشتغل عليها. في أشياء ثانية بتأثر في دقة التطريز، مثلا نوع الخيط المستخدم، أيضا القرز نفسها. في 3 أنواع قرز رئيسية حنفصلها إن شاء الله في فيديو قادم. القرز دي نفسها ليها خصائص معينة، مثلا طول القرزة، بعد الصفوف والتطريز عن بعضها البعض. دي كلها أشياء بتأثر، خاصة إذا حاولنا نكبرها أو نصغرها بعد ما عملنا التصميم حاولنا نعمل فيه تغيير، فده بيأثر إنه الخطوط تبتعد عن بعضها البعض الصفوف. أيضا القرزة نفسها، في كل قرزة لها خصائص، مثلا قرزة الستان لها طول معين المفروض ما نتعداه طوله، فإذا لما نكبر ونصغر فبنغير في خصائص القرزة دي. فلازم احنا عشان نعرف كيف نحافظ على تصميمنا انه نعرف خصائص كل قرزة حتى نحافظ على دقة التصميم. السبب الأخير اللي ممكن يأثر كمان على دقة التصميم انه يختلف عن النتيجة في البرنامج عن النتيجة اللي بتحصل في القماش، نوع البرنامج نفسه، البرنامج المستخدم في عمل قرص التطريز. مع الوقت طبعا اتطورت البرامج جدا، في برامج مختلفة، في برامج سهلة جدا، في برامج أصعب. فكل ما كان البرامج ميزاته أكتر كل ما بيحتينا تصميم أوضح وأكتر وضوح. في نفس الوقت نقدر نستخدم الميزات الموجودة في البرنامج ونحصل على تصاميم بدقة أكبر، وخاصة الأدوات مثل دلو الألوان والأقلام والفرشة بتحسن من منظر التصميم قبل ما نبتدي التطريز. في الفيديوهات القادمة هنتكلم عن الأدوات دي بطريقة مفصلة أكتر وبشرح أوفى. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك للفيديو، وإذا كان أول مرة تتابعونا اشتركوا في القناة وانتظروا الفيديوهات القادمة، وشكرا لكم.